وقعت أحداث هذه الجريمة المروعة في دولة المغرب الشقيق. طنجة تهتز على وقوع جريمة بشعة راح ضحيتها طالب جامعي ثم العثور عليه مذبوحا داخل شقته. وعليكم بعض التفاصيل حول الخبر. اهتزت ساكني حي مسننة بطنجة أمس السبت على خبر وقوع جريمة نقراء بعدما تم العثور على أنور، وهو طالب جامعي في عقده الثاني، مذبوحا من الوريد إلى الوريد داخل شقته بالمجمع السكني الحديقة. وكشفت مصادر أمنية أن الضحية الذي كان قيد حياته يتبع دراسته بكلية العلوم، وهو من سكان مدينة العرائش، حيث تم العثور على جثته من طرف سكان المنطقة، فقاموا بإشعار المصالح الأمنية التي انتقلت إلى عين المكان رفقة عناصر الشرطة العملية وسيارة إسعاف تابعة لمركز الطب الشرعي. وأضاف المصدر أن الضحية تعرض للذبح على يد الجاني داخل شقته كان يقتريها لوحده، ثم فر إلى وجهة مجهولة، كما إن والدة الضحية التي انتقلت إلى عين المكان أصيبت بصدمة من هول ما وقع لفلذة كبدها. وما زالت عناصر الشرطة القضائية بولاية أمن طنجة تجري تحقيقاتها من أجل الوصول إلى هوية مرتكب الجريمة، وذلك بتعليمات من النيابة العامة المختصة. وأشارت المعطيات الأولية للتحقيق إلى أنه يرجح أن تكون الجريمة ارتكبت بدافع السرقة أو الانتقام، إذا من المنتظر أن تكشف التحقيقات الجارية خيوطها. وخلفت هذه الجريمة أكثر من علامة استفهام في صفوف سكان المنطقة الذين يقرون بحسن سلوك الضحية هذا. وتم نقل جثة الهالك إلى مستودع الأموات بمستشفى الدق دي توفار من أجل إخضاعها للتشريح الطبي قبل تسليمها إلى عائلته. وبكده كنا قلت لحضراتكم بعض التفاصيل حول العثور على جثة طالب مذبوحة داخل شقته بطنجة، متمنيا سرعة ضبط الجاني وتوقيع أقصى العقوبة عليه. ده كان فيديو النهاردة، وأشوفكم إن شاء الله في فيديو جديد، وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.